انا خديت نص كيلو ديال السميد، نضيف ليه شوية ديال الزيت. من بعد غادي ناخذ الكسكاس. كما كتشوفوا معايا هيا فارت، غادي نخويها في القصريه، غادي نكب عليها الماء، غادي نحلها بالماء بارد. ناخذ هاد المعلقة ديال الخشب، غادي نحاول نحل هاد الكويرات مزيان، نخليها تشرب. من بعد تشرب غادي نديرها تفور. بعد ما شربات غادي نديرها تفور. فاش تفور نتلاقى معكم ان شاء الله. انا خديت العنب، غسلته، ضفته في الكاسرونه، ضفت ليه شوية ديال الماء. غادي نضيف ليه المعلقة الاولى ديال السنيده صغيرة، المعلقة الثانية والمعلقه الثالثة. من بعد غنضيف ليها شوية ديال القرفه، غادي نضيف شوية من زهره البرتقال، غادي نضيف طريف ديال الزبدة، نخلي العنب يتعسل. من بعد ما فار السميد غادي نخويه في القصريه، غادي نضيف ليه شوية ديال الملح، غادي نضيف ليه الماء، غادي نحل السميد بهاد الملعقه الخشبية، كنبقى نضيف غير شوية ديال الماء. من بعد غادي نعاود نديرها في الكسكاس ونديرها تفور. كما كتشوفوا من بعد ما فارت انا خويتها في القصريه، ضفت لها معلقه كبيرة ديال الزبدة، انا ضفت جوج معالق ديال السكر glacé، غادي نضيف كاس ديال الحليب، غادي نضيف شوية من زهره البرتقال، غادي نحل بالمعلقه هكا باش تذوب لي ديك الزبدة.